قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله مولانا العلي العظيم. طبعا الآية المباركة هي من سورة النور، والآية فيها التفاتة قرآنية لطيفة جدا. تقول: وأنكحوا الأيام. الأيام جمع، مفردها أيم، والأيم يطلق على الذكر الغير متزوج ويطلق على الأنثى الغير متزوجة. يعني الآية فيها أمر وفيها إشارة أن يسعى المجتمع لتزويج كل من الذكر والأنثى بما فيها من الأجر والثواب والبركة. يعني وردت روايات في هذا المجال. رواية تقول: ما بني شيء في الإسلام أحب إلى الله من الزواج. اجد أكو أعمال طيبة. المعصوم والمشرع الإسلامي يقول: أفضل هذه الأعمال وأقربها إلى الله هو الزواج والسعي في تزويج المؤمنين. ما بتفاجئ يقول: شنو هالأفضلية؟ ليش؟ النبي الأكرم صلى الله عليه وآله في مورد آخر يبين كأنه العلة، يقول: تزاوجوا تناكحوا لتثقلوا الأرض بلا إله إلا الله. يعني يعطي للزواج بعد عقائدي وهو إصدار الموحدين وإصدار المسلمين. فتشوف المنظومة الإسلامية وضعت لنا أسس الزواج، باعتبار الزواج هو أول حلقة من حلقات المجتمع. اليوم إذا استطعنا أن نؤسس شاب مؤمن وشابة مؤمنة، بالتالي ننتج ماذا؟ أبناء مؤمنين، يعني مجتمع صالح. فتشوف المشرع الإسلامي المعصوم وضع لنا شرائط لاختيار الزوجة، شرائط الزوج، شرائط لأسرة الزوج والزوجة، وضع لنا ضوابط، شروط وواجبات على الزوجة وشروط وواجبات على الزوجة. ومن أبرز الحقوق اللي وردت في السنة المباركة في الشريعة الإسلامية صداق عنق المرأة. اليوم احنا نسميه حاضر وغايب، وهذه القضية لابد أن يتفق عليها وأن يعلم. وأنا أعتقد أكو جلسة عائلية مش شايفين القضية وأكو اتفاق. من أبو العروس؟ أبوها بأهلا وسهلا، الشرف، حياك الله. شنو الاتفاق اللي دار بيناتكم إن شاء الله؟ خير ان شاء الله. ان شاء الله خير. هو بما انه اتينا اكو خير، وهي الوجوه الطيبه ان شاء الله اكو خير، ما جوراها الا الخير ان شاء الله. الحاضر غايب؟ حاضر غايب؟ ايه. حاضر 10 وغايب 20. يعني انا اعتقد سمعت اتفاق. اكو اتفاق يعني مو 5-10؟ ماكو اشكال، بس 10 ب10 شويه. يعني متعارف عليه. ايه ما يقولون هاي احنا مثل ما يقول انا قلت له محمد. ايه هو هذا الامور هاي نبنيه احنا. لا خليك ولا مبالغ متغيره. يعني انا اتذكر سويت عقد في 96 صارت 200 هواي ورفضت وهاي هسه 200 الحين راح شوي مره تلقى تليفون هذا مالي. لا عموما ابو كرار بيتروس هنا اكو متعارف عندنا في المجتمع. هسه انا جزء اكثر احضر خطه انا شغلتي عن كل اسبوع. يعني متعارف مو هذا المبدا. انت ايش تطلب؟ انت ان شاء الله وزنها ذهب، بس قلت لك واكو شيء متعارف. يعني صحيح متعارف صحيح. بس مثل ما يقول احنا هسه يمكن بيناتنا يمكن بنت العم ابن عم تاخذ 10 ب10 على هذا. هو حسب المتعارف، حسب المتعارف. ايوه 10 ب10 مشيها حجي. احنا خلينا ما نعبر حدود المتعارف عليه. هو المتعارف. هسه احنا راح نسويها منكم بخاطركم هم نختها 15 ب10. انا اقول حاضر شو تقول بخدمتك؟ هاي بس لين الشيخ واحنا متعارف عليه 10 ب10. ابو كرار ايش ما نفتك؟ لا بس واحد اكيد ما تحصلها. الها بس واحد اول ثاني طيبه. اقول لك رحمه على والديك انا لا راح اخذ ولا لا هي ان شاء الله ما تشوفك. انتم باللي يجوز بالمنطقه ما تخافون يعني احنا يمكن هسه اذا تسال بالمنطقه يقول لك لو تخلي 50 مثلا قليل. لا مو خساره، مليار مو خساره. مو خساره. هذا الانسان طيب ودين ان شاء الله. ما قدر باطل اللبنه بيك البركه ابو سويناها نفس الشكل بالضبط. هسه شوف يقول خير النساء اقلهن مهورا. كلام الله عليه صحيح. احنا بعد مشي على 10 ب10. لا والله هو شو يقول ابو كرار هاي شوف ابو كرار يوم يعني 10 مقدم و15 مؤخر. نقرأ الفاتحة. إلى شرف النبي الأمين ومولانا أمير المؤمنين وتسهيلا لأمر هذا الزواج المبارك. رحم الله من يقرأ الفاتحة المباركة مسبوقة ومعطرة بذكر محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
موفقين. وين العرس حمودي؟ وسلم على عمك. موفقين ان شاء الله على الطرف. سلم على عمك وفرها. تعرف خليك داير. موفق ان شاء الله. هسه من يحفظني انت؟ لا بعد كافي، هي مرة واحدة بس. لا مرة واحدة. الله موفقين. مهند. اعطيه البوستيجر. بس والله انا تعطيك بالتعود من تكبر. شو تسوي بعد؟ كم سنة ان شاء الله؟ شلون قاعدين؟ جدوا ان شاء الله يوم الاثنين. ما قال انا اخذك فرصة. بعد ما يدير الحج. انا حاط حساب الحج بعد يوم. استاذ رحت المره اسلم على العرب. بعد الكبره. وحمودي يعطيك اياه. صورته؟ رجال داير. شوف لنا الدرب.